دع التكاسل يا صديقي اللي انتوا عاملينه في شهر رمضان. الناس عماله تراكم المحاضرات ويقول لك ان شاء الله بعد العيد هبدا. صديقي العزيز اللي بيتكلم طالب ثالثه ثانوي، بعد العيد هيكون فاضل لك 3 محاضرات على نهايه المنهج. احنا كمان كام شهر هنوصل لامتحان اخر السنه وهنوصل للنتيجه اللي هتكون حاجه من اتنين، يا اما فرحه عارمه ليك ولوالديك، يا اما حزن شديد. اللحظه بتاعت النتيجه دي اوعى تشيلها من بالك، خليك دايما في النهايه مركز، واوعى تنسى ان فضل ربنا سبحانه وتعالى بيكون عوض على المجهود اللي انت تعبت بيه. السؤال بس يا جماعه بالراحه، انت عايز توصل، احنا قلنا اكتر من مره، عايز توصل لشيء ولا انت مفيش هدف اصلا؟ قال لي لا مستر بس انا بزهق. يعني الحكايه دي موجوده عند الكل، حته انك والله يا ابني انا مقدرها تماما. ربنا سبحانه وتعالى لما جه يكلم المسلمين او المؤمنين على الموضوع، على اي حاجه فيها محتاجه مشقه، قال يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه. هي كده، استعين بالصبر، ولازم كمان يبقى معاها صلاه، صله مع ربنا سبحانه وتعالى. فانت ما تجيش تقول لي اصل انا تعبت، ما انا كمان تعبت، احنا كلنا يا جماعه بنتعب. اوعى تكون فاكر ان في شيء انا قلت لك رخيص في الدنيا دي، هي لازم تتعب ولازم المشقه ولازم المعاناه، وهنفضل نتعب طول حياتنا. اوعى تكون فاكر انك لما هتتعب ده تستريح بعدين، لا سيبك من الكلام ده. انت بتتعب عشان توصل لمرحله، توصل لكليه تتعب فيها اكتر عشان تحقق نجاح، فيتعب اكتر عشان تحافظ على النجاح. فتقول لي ومتى الراحه؟ لا، هنا مفيش راحه في الدنيا دي، للاسف مفيش راحه. لو في يا ابني والله العظيم كنا قلنا لك. يعني اوعى تكون فاكر ان احنا مثلا عشان مثلا دكتور مشهور او مدرس مشهور ان هو في راحه، لا يا ابني، ده في مشقه وتعب، مفيش حد مستريح. وانما الراحه دي انت بتجدها بانك تكون راضي عن اللي ربنا سبحانه وتعالى سخرك ليه، والموضع اللي حطك فيه، المكان بتاعك، مطرح ما ربنا سبحانه وتعالى حطك عشان تنفع الناس. انت ليك غرض بس كده. اوعى تكون فاكر ان انت مخلوق كده عبثا. ربنا يقول لك كده افحسبتم انما خلقناكم عبثا. ربنا سبحانه وتعالى ما خلقش حاجه كده، خلق الشيء له سبب. النصيحه بقى يا جماعه اللي في نهايه الكلام ده، انصحك لوجه الله تعالى، دع التكاسل يا صديقي اللي انتوا عاملينه في شهر رمضان. الناس عماله تراكم المحاضرات ويقول لك ان شاء الله بعد العيد هبدا. صديقي العزيز اللي بيتكلم طالب ثالثه ثانوي، بعد العيد هيكون فاضل لك 3 محاضرات على نهايه المنهج، 3 محاضرات على نهايه المنهج باذن الله. طالب ثانيه ثانوي، بعد العيد ان شاء الله هتكون عديت نص المنهج. فده يا جماعه كميه كبيره جدا من الشغل، ما ينفعش انك تراكم الكلام ده. فنصيحه لوجه الله تعالى، شد حيلك، ما تتكسلش، محاضره بمحاضره معانا، اسبوع باسبوع، وان شاء الله ربنا يعينك ويوفقك لكل خير. احنا كمان كام شهر هنوصل لامتحان اخر السنه وهنوصل للنتيجه اللي هتكون حاجه من اتنين، يا اما فرحه عارمه ليك ولوالديك، يا اما حزن شديد. اللحظه بتاعت النتيجه دي اوعى تشيلها من بالك، خليك دايما في النهايه مركز، واوعى تنسى ان فضل ربنا سبحانه وتعالى بيكون عوض على المجهود اللي انت تعبت بيه، وان المشقه اللي انت لقيتها في الطريق كلها بتهون والله العظيم. بس بتهون امتى؟ ساعه الفرحه والنجاح، ساعه الحصاد، بعد ما الانسان بيحصد نتيجه تعبه يا جماعه بيحس بالراحه الشديده والفرحه الشديده. ومحدش بيلقى الكلام ده يا جماعه، وما يلقاها الا الذين صبروا. على فكره اخر حاجه اقولها لك، ان ربنا بيجازي على المجهود والتعب، وعلى مش بس المذاكره يا حبايبي جزء من المجهود، او هي مجهود ماشي، في كمان مجهود تاني اضافي للمجهود النفسي. ركز على بالك في الحته دي قوي. يعني مثلا انا بذاكر، ركز معايا، فده مجهود واجتهاد ربنا هيعوضنا عليه السنه دي، او في ميزان حسناتي، او في الاخره، او كمان في الدنيا في الجامعه، لازم يعوضك. ان لا نضيع اجر من احسن عملا. وعد ربك، هفضل اقولها لك كل ما اشوفك، اصل وعد ربك سبحان الملك يعني. طيب في كمان بقى تعب واجتهاد نفسي. ازاي؟ انا مثلا مضغوط، انا قلقان، انا متوتر، انا بفتح الكتاب ماليش نفسي اذاكر. بتحصل مع ناس كتير، ركز معايا الله يبارك لك، ومش انت لوحدك ومش انتوا لوحدكم، كل الناس مهما كان مستواه لازم يمر عليها لحظات كده. ففي ناس بتقعد تجاهد نفسها، ماليش خلق افتح الكتاب النهارده، متضايق، انا ماليش نفسي اذاكر. في ناس لما تبص على المتراكم في اي ماده، يوه والله انا عايز اشد حيل، والله انا عايز ابقى كويس، بس لما افتح ابص المراكم كل ده. في ناس عندها شويه مشاكل نفسيه او مرضيه، ركز معايا. الفكره بقى المجهود او المجاهده النفسيه دي او الاجتهاد النفسي ده برضه عليه حسنات كتير جدا جدا جدا، وربنا بيجازي بيه اخر السنه. من الاخر ربنا بيجازي بيه اخر السنه على حاجتين: مذاكرتك وكمان جهادك مع نفسك. مذاكرتك وحالتك النفسيه اللي انت بتضغط بيها، مذاكرتك ومعافرتك، مذاكرتك ومعافرتك انك تسد ودانك وكلامك ومن كلام اللي حواليك، والكلام السلبي بتاع المدرسين اللي بيكسر مقاديفك واللي حواليك والناس واهلك اللي بيقارنوك بغيرك. ده كله اللي بيعمل عظمه في الاخر، والعظمه لله وحده. مش بس المذاكره، انك تكون كمان بتحاول تطور من شخصيتك، انك ما تسمحش اللي حواليك. الحق برضه من باب الحق يقال ان انت برضه مش اول ولا اخر واحد في الثانوي، ان ربك معين كريم لطيف
جبار بيجبر خاطر العبد. الكلام الحق يقال ان في ناس بدات متاخر وبدات تلم المواد وبدات كانت مراكمه وشدت حيلها السنين اللي فاتت، وربنا كرمها اقسم بالله السنين اللي فاتت على ايدي وعلى ايد مدرسين كتير بفضل ربنا في مواد ثانيه، ركز معايا، وبداوا من نص السنه وبداوا من مراجعات ومش عارف ايه، بس بداوا بجد بعيد عن الموبايل والسوشيال ميديا ويظبطوا وقتهم على قد ما يقدروا. وسيبك من الجدول ابو ورقه وقلم وكل حاجه بالسنت دي وبالساعه، ده انت مش آلة لازم يبوظ منك ولازم تتقفل، مش بالساعه كذا هعمل كذا، قطع الكلام ده يا باشا، بس في النهارده هحاول اعمل كذا وكذا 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 من غير مواعيد ومن غير ساعات، وشد حيلك انك تخلصهم وقت ما تخلصوا. المهم والناس اللي عفرت وعملت كده ولمت الدنيا ربنا كرمهم اخر سنه بمجموع حلو جدا. ملخص الكلام برضو ان الانسان اللي بيكون شايف انه مراكم شويه او مضغوط شويه او حالته النفسيه صعبه شويه مش طايق الكتاب، اول ما يخش في المود بس يوم واثنين وثلاثه بيلاقي ربنا كرمه ونفسه اتفتحت. المهم انت تطلع السنه دي ربك راضي عنك، انت راضي عن نفسك، دي اهم حاجه الله يسترها عليك بس. وقد ما عليك ولا عليك، وانت مسؤول عن السعي مش مسؤول عن النتيجه، بس حطهم في دماغك ولسه الطريق طويل بس الامل اصلا. ما دمت انا ماشي لازم في يوم اوصل. قوم وزق نفسك، قوم وعافر تاني، قوم واضغط على نفسك، قوم وكل ده عند ربك بالكتابش، قم وقاوم وانت بطل قصتك وقصتك لم تنتهي بعد. ربنا ييسر اموركم ويسعد قلوبكم ويحقق احلامكم ويفرج همومكم ويرزقكم من كل خالص دعواتنا لكم دائما بالسداد والتوفيق والقبول. نراكم دوما على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.